الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب، متابعين يوميات حمندلي، ان شاء الله اليوم طالعين للصيد، نصور لكم فيديو، ان شاء الله فيديو يعجبكم اليوم. شي نوصل. ان شاء الله مكملين طريقنا، وصلنا للفل. الفلكة مال حي نصر، هاي الفلكة نزل تحسون يجيب لنا ريوق حتى نتريق. هاي غراضنا حاطين من ورا، ان شاء الله متوجهين للصيد. هسه ان شاء الله راح نوصل لمكاننا ونشوف والله بي واحد ما بي واحد، خلينا نطلب ونشوفكم. وصلنا المكان، وبقنا الستوت هنا، نزل راح حسون يشوف هناك واحد قاعد هنا. ها ماكو واحد بالمكان، ننزل غراضنا ونشوفكم ان شاء الله، انتظرونا. هسه شباب نزلنا الغراض، نزل حسون بالسطل ذاك، راح يفوت ترمز وانا بالترمز الثاني. يا الله شباب اعذرونا خاف صوتي ما واضح، مثل ما قلت لكم مريض وجاي على مودكم اطلع واصور لكم واشوفكم، حتى نسيت الحزام بالبيت الستان. وهذا مكاننا، اللهم صل على محمد. خلينا ننزل جوا ونشوفكم. هسه شباب نزلنا جوا، هاي غراضنا ومكان حتى كلش ترى متغير، كبران الزور بي قسم كني كبرانات. هاي مثل ما تشوفون هذا مكاننا. عدلين المكان مسوينه كله، نشمر ونشوفكم شباب، انتظرونا، مشاهدة ممتعة. طلعنا هاي السلية، ان شاء الله راح نبدأ نشمر. والله متابعين هواي شمرت حيل هواي، ماكو ولا سمكة ولا شي، ليش ما جاي ادري. هذا نهر شكبره شقد كان متروس ترس، كنت اشمر السلية ترسها ترسان. هسه اشمر وماكو، اشمر وماكو، اشمر وماكو، والله ما ادري شنو السبب، ما ادري. قلت اصور لهم فيديو صيد، صار لي هواي ما طالع مصور فيديو صيد. ان شاء الله نشوف هسه ما حظل اشمر، شوف اذا صدنا صدنا، ما صدنا احنا مراجعين للبيت. هيا شبابنا متابعينا، هذا النهر كله قدامكم، شوفوا ايش كبره ايش قده، ما بي سميكه، سمكه هي سمكه عمي ما بي، حتى التصوير ما يوقف من قد الحر. متابعينا عيني والله صار لي ساعه اشمر، جيت من هناك ورجعت لي جنة ورحت ماكو، يقول نشف. هاي بعد ذبتين 3 4 ماكو، خلونا نروح للبيت. بالساعة هسه بالتسعة ونص، أقل 10 ماكو نروح. نعتذر منكم. شمرت هناك، شمرت هناك، شمرت، وهسه جيت هنا شمرت، ماكو ولا سمكة ماكو. صار لي ساعة أشمر وأرد لورا، أشمر وأرد لورا، ولا سمكة. ليش ما أدري. خليكم وين الفيديو، كنت أصيد ما صدت هم أنزلكم الفيديو قصير. راح نشمر ونشوف. نعم. هاي هم قدامكم، خاف تقولون ما يطلع هم سمك، لو انتم ما تطلعوا ما تشوفنا. شوفوا. نذيب هم نذب قدامكم. هاي حسون جاي يصور لكم. هاي السلية. حسون طالع تصوير سلية؟ ايه. هي خرج الكاميرا هيك على الشط. على الشط رجع الكاميرا اي. عنا هاي صورها لهم شلون فارغة. سلية فارغة تطلع. هسه نرجع هم نشمر الكاميرا. نشمر ونرجع لهم. ما بيها طلع سمك. شبابنا يعني متابعينا الاحباء، هذا النهر قدامكم نهر ديالي، وهاي سليتنا لفيناها، وهاي اغراضنا جايين بيهن وماكو صيد. شبابنا لهنا ينتهي فيديونا لهذا اليوم، ان شاء الله الفيديو يعجبكم، لان ماكو لمينا اغراضنا هسه وراجعين للبيت، ماكو ولا صيد ولا شي، يابسه. راجع عليها مي من هناك، مي خابط صاير وراجع عليها، وماكو السمك كله ما بيها، شارد هيش ما ادري وين شارد السمك، ابد ابد ما بيها.